اهلا ومرحبا بيكم في حلقه جديده من حلقات معانا مفيش شخير. حلقه النهارده هنتكلم فيها على الشخير والسمنه. يا نهار ابيض، ده الشخير والسمنه فعلا ده موضوع مهم جدا جدا جدا، لكن فعلا بنشوف ان كتير جدا من الناس اللي وزنهم زياده عندهم فعلا بيبقى في كتمه في النفس وشخير. لكن هو السؤال المهم جدا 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 ودايما بتساله، انا عايز اروح اخسس نفسي، انا عايز اروح اعمل عمليه تكميم او وات ايفر العمليه اللي هو عايزين يعملوها عمليه ايه. لكن هو السؤال، هل اعمل عمليه تكميم الاول ولا اعمل عمليه الشخير والخنقه؟ طبعا بعد ما بتيجي وبتكشف وبنكتشف ان في مشكله في الحلق او في الانف هي اللي بتسبب موضوع الشخير. خلينا نتكلم كلام طبعا علمي لما بقول طبعا ان هي لو راحت عملت عمليه السمنه، ودي مهمه جدا جدا جدا، لكن بعد حتى ما بتعملها بيفضل موضوع الشخير موجود. ليه؟ لان السمنه بتؤدي الى تغير في الشكل التشريحي للحلق، بمعنى ان بيحصل ترهل في سقف الحلق، بيحصل تضخم في اللوز، بيحصل تضخم واستطاله في اللهاب. طب هل لو عملت عمليه التكميم او عمليه او خست باي طريقه ما، هل ده هيضيع سقف الحلق وهيقلل تضخم اللوز والكلام ده؟ لا طبعا. عشان كده احنا بنقول اللي عايز عندها سمنه او عنده سمنه زياده وعنده شخير وراح لدكتور متخصص في موضوع الشخير وقال له انت عندك مشكله في الحلق، لازم يبقى عارف ان هو عمليه الشخير بيعملها الاول، ودي الحقيقه بترفع من روح المعنويه جدا، وبتساعده ان هو مثلا لو قالوا له امشي لك كل يوم مثلا نص ساعه ولا ساعه، لو هو عنده شخير مش هيقدر، لو هو عنده كتمه في النفس مش هيقدر. عشان كده بنقول ان انت لو حليت مشكله الشخير في الاول ممكن بعد كده تروح تنزل وزنك وبكل سهوله. مع تمنياتي بدوام الصحه والعافيه، دكتور هشام ابراهيم.